السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولاي يا أحباب، أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم مع أحمد صالح وبحكاية شغف وبلقاء جديد ضمن سلسلة المونتاج الاحترافي في برنامج أدوبي بريمير بنسخة 2022. بلقاء اليوم وبهذا الكورس وصلنا إلى مهارات تعديل الألوان على الفيديوهات يلي بنستخدمها أثناء المونتاج، وكيف ممكن نعمل طابع كامل لكل اللقطات المصورة بعد ما قمنا بتنسيق المشاهد وأخذ اللقطات المحتاجينها وإزالة الأجزاء اللي ما محتاجينها. حابين نعمل توافق وتوحيد للألوان. طبعا هذا كان أحد الأمثلة السابقة، لو نشغله على عجل ونشوف أو نتذكر يعني المشهد اللي قمنا بتنسيق اللقطات الخاصة بوضع الانتقالات وما شابه ذلك، وهذه ألوان الموجودة حسب الكاميرا المستخدمة أو العدسة المستخدمة بالتصوير. فكيف ممكن نحن نضبط ألوان الفيديو بطريقة احترافية في برنامج أدوبي بريمير؟ طيب الآن الملاحظة على الشكل التالي كخطوة أولى. إذا عنا أكثر من جزئية أو أكثر من مشهد وأكثر من فيديو على التايم لاين، هو مش مقطع واحد أنا جزأته لعدة مقاطع وقمت بالإزالة، لأنه مهارات التقطيع موجودة في البرنامج. والإيديت الأول على أي مونتاج فيديو هو أني أنا أجزئ اللحظات اللي أنا محتاجة وأقوم بإزالة اللحظات اللي أنا ماني محتاجة. فأمر طبيعي أحصل على التايم لاين أو شريط الزمن على بعض الفيديوهات المقطعة بهذا الشكل، هذا أمر طبيعي. فكيف أنا أوحد الفيديوهات كاملة مهما كان عددها على التايم لاين؟ رح نتوجه إلى قائمة الماتريال المستخدمة بهذا المكان. طبعا بإمكاني أنقر على هذه الأيقونة حتى أضيف نيو تيم أو عنصر جديد، أو أني أنقر باليمين وأتوجه إلى نيو تيم ونجي بنختار طبقة الأدجستمنت لير، وكان سبق وتعرفنا عليها. رح نختار أدجستمنت لير ونعطي أوكي. هذه الطبقة الآن بقوم بسحبها إلى أعلى الفيديوهات وبمدها إلى كل الفيديوهات، وأنا محدد عليها مثل ما أنا شايفين. نتوجه إلى قائمة الكلر لحتى أحصل على الإعدادات الخاصة بالألوان. هذه هي الليمتري كلر، وهذه إعدادات الألوان أنا رح أشتغل عليها. أحبابي هذا التخصص جدا عميق وضخم، نحن رح نشتغل كمستوى مبتدئ في برنامج أدوبي بريمير، نحسن من ألوان الفيديو ونطلعه بجودة جميلة بأقل الإمكانيات، وإن شاء الله تعالى بالأيام القادمة وبالتقدم إلى مهارات أدفانسد أو أكثر احترافية وتخصص ممكن نتكلم عن كل الخصائص ضمن الليمتري كلر أو الكلر جريدينت ضمن برنامج الأدوبي بريمير. بعد ما قمنا باستدعاء الكلر وفتحت لي البدل الخاصة بالليمتري كلر، فعندي أول حقل أو أول خانة اسمها البيزك كوركشن، راح أنقر عليها بهذا الشكل. تمام مثل ما أنا شايفين هذه عبارة عن التبويبات الخاصة بالليمتري كلر، فراح ننقر على البيزك كوركشن تفتح لي الأدوات الخاصة بها. نبدأ أول شيء في التمبريتشر. لاحظ معي الآن لحتى أنا أتكلم عن هذه الخصوصية، أعطي برود للألوان أو للفيديو أو أعطي حرارة للفيديو. فإذا كانت مشبعة باللون الأحمر هذا تسمى يعني أو الفيديو حار أو الألوان حارة، أما بتكون باردة أنا بسحبها إلى اللون الأزرق. ف90% من استخداماتنا في تعديل الألوان نحن بنعدل القيمة باتجاه اللون الأزرق عشان نعطي برودة أكثر لألوان الفيديو. فأنت حسب الإضاءة اللي عندك كيف ممكن تشوف المشاهد، ممكن أن تتحرك بأكثر من سنة أو بسنة معينة، وما فيش عندي قوانين. تمام، كله حسب المشاهد المصورة والمستخدمة بالمونتاج الخاص بالفيديو يلي عندك. تمام، بجي بعد منا إلى الإكسبوجر، وهذا الخيار يعطيني إضاءة على الفيديو أو عتامة على الفيديو مثل ما أنا شايفين. فإذا كان الفيديو اللي عندك إضاءته عالية ممكن تقللها شوي، وإذا كانت إضاءة منخفضة ممكن تزيدها شوي. بعد منا عندي خيار الهايلايت، هو أمر رئيسي إنه نشتغل عليه، موضوع تشبع الألوان. أحركه لليمين أو أحركه لليسار، تمام، عشان يعطيني تشبع الألوان. وهذا الموضوع كمان يعود إلى لقطات إلى جودة الفيديو يلي أنت مشتغل عليه. وهذا أيضا الموضوع بيرجع إلى الإضاءة المستخدمة في تصوير الفيديو، وكل فيديو مختلف عن الآخر. وعندي أيضا الكونتراست رح نسحبها على اليمين شوي عشان نعطي يعني الغماقة بالألوان مثل ما أنا شايفين. لو حركتها لليمين يعطيني هذا البهوت، بحركها على اليمين كمان سني بهذا الشكل. عندي الشادوز هي ظلال بعطيها لون دارك أكثر عشان تتميز، وعندي البلاكس كمان
كمان نفس المبدأ، بنقللها كمان شوي وليكن بهذا الشكل. الوايتس هو اللون الابيض المعاكس يعني كمان فيني انا ازيده وليكن معي بهذا الشكل. الساتوريشن بزيده حبة فقط لا غير، مش كتير، عشان فقط انه انا ازيد اشباع اللون بدرجة أعلى شوي من الوضع الطبيعي. طبعا هذه المؤشرات كلياتها لما أنقر عليها دبل كليك بتعود إلى الوضع الديفالت. أي مؤشر أنقر عليه دبل كليك بيعود إلى إيش؟ إلى وضعه الديفالت. تمام؟ أي مؤشر بتحب ترجعه إلى وضعه اللي كان عليه، إذا تخربط عندك شيء بهذه الموازين فبتعمل دبل كليك فخلاص بيرجع إلى وضعه الديفالت نظامي، وبتحرك بعد منه يمين ويسار. موضوع الساتوريشن مثل ما حكيت يعطيني الإشماعات. لاحظ هون في عندي جفاف جفاف بالالوان، فبعطي تشبع اضافي للالوان من خلال اختيار الساتوريشن. الكرياتيف هو حقل جدا جميل، وعندي في برنامج ادوبي بريمير بيقدم لي عباره عن فلاتر وبلجن جازم، فيني اختار اي ماده جاهزه من هذول المواد، او اني اتصفح بالنافذه يمين ويسار حتى اشوف التاثيرات فينا نقول السينمائيه على الفيديوهات. لاحظ لما انقل لمره واحده فيتم التطبيق مباشره. خلي اختار كنترول زائد زد. عندي خيار الفيديو فيلم، هذا الخيار انا بحركه حتى اعطي الطابع السينمائي مثل ما بنشوف ببرامج التلفزيون او الافلام بالعموم، يعني بتكون الصوره فيها شيء خاص بالطابع السينمائي. تمام؟ هذا مكتوب عليه الخيار الفيديو فيلم. خليني ارجعه الى وضعه السابق. عندي موضوع الشاربن، وهذا شيء رئيسي حتى اعطي بعض الحديه او النعومه حسب ما تختار للفيديو. فاذا كان سحبناه لليسار يعطي هذه الضبابيه، واذا سحبناه لليمين يعطيني اكثر حديه للفيديو. طبعا انت بتختار، يعني مش دائما برفعها للاخير مثل ما تكلمت، حسب العناصر الموجوده بالفيديو عندك. بعد ما انتهينا في عندي كمان الكيرفز بهذا المكان. ممكن انا اشتغل على الار جي بي الكيرفز، هي الالوان. بجي بختار لون ابيض مثلا، وبجي بضع نقطه بهذا المكان وبرفعها للاعلى، وبجي بضيف نقطه بهذا المكان عشان اضبط موضوع الاضاءه. برجع بعدل هي مثلا. تمام؟ فممكن تختار ومثل ما تكلمت حسب الفيديو يلي عندك. هذا الموضوع ما فيش قوانين، تضبط الوان الفيديو تمام بهذا الشكل وتضيف النقاط. تمام؟ نفس الشيء اللون الاحمر واللون الاخضر واللون الازرق لتصحيح الوان الار جي بي، هي الريد والجرين والبلو. اخيرا اذا حابين نعمل، انا بستخدمها في بعض الاوقات، انه نعمل الحواف السوداء او الهاله السوداء على زوايا الفيديو، تعطي طابع جدا جميل. تمام؟ هذه الخيارات لاحظ الان بهذا الشكل. تمام؟ ممكن يعطيني هذه الزوايا الجميله على الفيديوهات. خلونا يا اصدقائي نشغل من البدايه ونشوف الالوان الجديده كيف تركبت معنا على المشاهد يلي استخدمناها بالمثال السابق. طبعا رح نشوف شيء جديد جميل جدا ومغاير تماما لما كنا عليه. الآن إذا حبينا نشوف الفيديوهات قبل وبعد، عندي مفتاح الاف اكس بهذا المكان، أنقر عليه، هذه ألوان الفيديو الأصلية، ولما أرجع أفعله مرة ثانية هذه الألوان الجديدة. خليني ألغي التفعيل وتذكروا معي المشاهد كيف كانت والبهوت يلي كانت فيها. تمام يا أصدقائي بهذا الشكل. ولما نفعل الإعدادات اللي نحن أخذناها بنلاحظ في عندي تشبع وعندي جمالية، عندي حدة، وفي عندي ظلال. فبمعنى تلوين الفيديو شيء رئيسي نتطرق له أثناء عملية المونتاج لأي فيديو أنا شغال عليه. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع، ولا فيكم كالمعتاد فلتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم، وألقاكم على خير ودمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.